على جال شوية دجاج وفرينه تروحي تحطي دراهم كبار باش تاكليهم. يخ عليك، حبسي خدميهم وحدك في الدار. يسموهم dumplings ولا خليني نقول لكم زلابيه شناوه، اللي صح دجاج وفرينه بصح بنه عظيمة. نبدا بالعجين ساهل ماهل، نحكم la farine تاع سوسيمي اللي تجي بيضة وتعاون في الخدمة، ديت منها 300 غرام مع شوية ملح، مغرف صغيرة خل، ونجمع بالماء دافي. هذا ما كان، قلت لكم سهلة. نعجنها، لازم تكون شوية يابسة، نغطيها ونخليها في الفريجيدار. في هذا الوقت نوجد الحشو، نرحي نص صدر دجاج، راح يخرج لكم كمية كبيرة. نرحيه مليح، نحطه في bol ونزيد عليه sriracha sauce، تقدروا ديروا الهريسه مع ال soya sauce، شوية جنجلان وشوية gingembre اللي هو زنجبيل مع الملح، ونعجنها. ونرجع للعجين اللي كان برد ولازم يكون يابس باش يعاونكم في الخدمة. نقطعوا هكا الكريات الصغار كيما راكم تشوفوا، ونحكم كل كريه نفتحها رقيقه ونطبعها على شكل دائري ونبدا نشكل. نحط الحشو، نجبد فرد جهة ونزيرها كيما راكم تشوفوا. اذا جاتكم صعيبة تقدروا ديروها كيما بوراك العجين. هي صراحة تشكيل شوية يدي وقت بصح بزاف ممتع. ومن بعد في marmite ولا مقلة صغيرة نحط شوية زيت ونحطهم يتحمروا من فرد جهة، ومن بعد نزيدهم شوية ماء ونغلق عليهم باش يطيبوا. وكي العجين يولي شفاف يعني راهم واجدين، نرشوا عليهم رشه جنجلان وقدموهم مع la sauce اللي تحبوها، بصح ماشي la mayonnaise. المهم بنه عظيمة، لازم تجربوهم. وهذا ما كان.